السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني في اتنين بس اللي ورا اللي هما الاتنين مدافعين. بص هنا طريقة الضغط، بص هنا هما معاهم الكرة، المفروض هما اللي بيسنطروا. بص سنطروا الكرة، رجعوا الكرة ورا طويلة. تمام، تروح للمهاجم. بص هنا اللاعب اللي هو رقم، ده الماتش اللي هما كسبوه قصاد صار، كسبوا 3-0. الفرقة دي في متوسط الجدول. هما طبعا هجيب لكم شوية احصائيات بعد في اخر الفيديو ان شاء الله. يعني الناس اللي هي بتحب الإحصائيات ولها في الإحصائيات هتستمتع جدا بالإحصائيات بتاعتهم. ويعني كورهم بيلعبوا من عن أنهي ناحية، طريقة لعبهم عامل إزاي، كل الحاجات دي. فهم الميزة اللي عندهم إن هم بيضغطوا ضغط عالي جدا، بيقطعوا الكورة من بدري قوي. هم ما بيعرفوش يستغلوا الفرص، ما بيعرفوش يستغلوا العرضيات كويس. مثلا الفاول ده بحطها في الجون على طول، كانت قريبة جدا من الجون. يعني بص هنا ضغط عالي، تلاقي مثلا لاعب واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة وستة قدام مرمى المنافس، قدام الخصم على طول زي ما انت شايف. 7 لعيبة، واحد بس اللي ورا هناك هو اللي ماسك المهاجم. فلا احنا لو لعبنا على المرتدات كويس، استغلينا المساحات، فلا احنا ان شاء الله قادرين ان احنا باذن الله باذن الله نكسبهم 1 و2 ان شاء الله. يعني لو استغلينا المساحات كويس. طبعا 90% من عرضياتهم مفيش، استغلال في العرضيات زيرو. ما بعرفش يلعبوا عرضيات يعني كل العرضيات اللي بيلعبوها ما بياخدوهاش اصلا، ما بياخدش الكوره، دايما تبقى للمنافس. ده ستافيو. بص الكرة دي بعديها على طول هيجيب جون من نفس الطريقة دي. هتيجي دلوقتي. لعيب جامد أوي، لعيب جامد أوي يا جماعة، عنده 18 سنة. لعيب حلو أوي بصراحة يعني. أكيد اتفرجت على ماتش بورتو وبالميراس. لعبوا ماتش قوي جدا قصاد بورتو. ده كان ماسكين بورتو من الشوط الأول، ضغط عالي، زنقينهم في ال 18 بتاعهم. ده ستافيو اللي معاه الكورة ده، لعيب مشكلة. لازم نحجم اللعيب ده زي ما حجمنا ميسي كده، مروان عطية. فاحنا لازم نحجمه، نحجم بقى مروان بديانج فتحي ايا كان. المهم ان على قد ما نقدر ما نوصلش لاستافيو ده الكورة بسهولة كده. هو ده استافيو مشاكس. هتلاقي كل الكور ومعظم الاهداف هو مشارك فيها بنسبة 80%. نفس القصة لاعب رقم 6 بتاع نص الملعب بتاعهم، كل كورة هو اللي بيبصم عليها. عندهم مهاجم مشاغب قوي، هو ارقامه مش احسن حاجة لكن قوة بدنية جبار. بيعرف يرقص واحد على واحد. بص الضغط، ضغط رهيب، حسبها ضربة جزاء الحكم. كرة ميتة حرفيا بالضغط بتاعهم. لا، خدوا الكورة اتحسب لهم ضربة جزاء جابوا منها جول بكل سهولة جدا جدا جدا. عشان كده بقول ان احنا على قد ما نقدر نحاول ان احنا ما نبنيش هجمة من تحت، ان هما بيضغطوا ضغط عالي بلاعب واثنين وثلاثة واربعة. احنا مش هينفع نبني هجمة من تحت بياسر ابراهيم وباشرف داري ومحمد هاني وبكوكا، مع احترامي الكامل ليهم والله. ان هم عندهم قوة بدنية عالية، بيضغطوا بقوة عالي جدا جدا جدا. بص هنا ستافيو، لعيب، لعيب جون. بص الواد مشاكس بطريقة وحشة جدا. بص هنا يعني دايما هتلاقيه في المكان ده. وان شاء الله بكره هنزل لكم كمان فيديو السلبيات بتاعتهم والعيوب بتاعتهم، وازاي ان احنا نكسبهم ان شاء الله، وازاي ان احنا نحاول ان احنا نلعب معاهم كوره، وان احنا نلعب كوره عليهم، وازاي نستغل المساحات ان شاء الله باذن الله. يعني ستافيو هنا مهاري مهاري، لعيب عنده 18 سنه، عنده مهاره عاليه جدا. بس ما بيعرفوش يخلصوا، بيجي لهم فرص كتير جدا جدا بيضيعوها بسهوله. فنتمنى ان شاء الله باذن الله ان احنا نعرف نقاط القوه بتاعتهم ونقدر نوقفها، ونعرف نقاط الضعف بتاعتهم ونلعب عليها. هما الفرق اللي على عندهم ان هما بدنيا اقوياء جدا عننا بمراحل، قوة بدنية عالية جدا. صموا في المرتدات. نحاول على قد ما نقدر ما نسيب لهمش مساحة، ضروري جدا. ستافيو اللي معاه الكورة ده يعني لعيب جامد جدا، عاجبني جدا بصراحة. يعني اللاعب ده رقم 41. ده ماتش تالت، الماتش ده خسروه 3-0. فرقة اسمها كروزيرو كسبوهم 3-0 في الدوري. فلا لعيبة جامدة جدا، لعيبة عندها كورة. الدوري البرازيلي يعني أنا متابعش طبعا الدوري البرازيلي،
بس عشان خاطر الاهلي ايه، انا حاولت ان انا اجيب ملخصات ماتشات. بص يا جماعه، في العرضيات، العرضيات يعني بص، ده عرضيه بكل سهوله جون، فنحاول نستغل العرضيه بشكل كويس. زيزو ويعمل لنا مثلا 100 200 عرضيه، بس هنا هما فرص بالجمله بتضيع منهم حاجه يعني. فربنا يسترها ان شاء الله. وما تنساش تشترك في القناة لو سمحت، وتعمل لايك. وبإذن الله هنزل لكم فيديوهات تاني عن فيديو بكرة إن شاء الله بإذن الله عن السلبيات بتاعتهم. وإن شاء الله هنبدأ نشتغل على فيديوهات بورتو، وإيه هي الإيجابيات والعيوب السلبيات اللي عند بورتو. هم ترتيبهم في الدوري البرازيلي الرابع، عندهم 22 نقطة. الأول عنده 24 نقطة، لعب 11 ماتش جايبين 22 نقطة. بس ما تبصش للارقام، يعني سيبك من الارقام شويه، سيبك من الاحصائيات. هم في ارض الملعب مختلفين جدا، فيعني ما تخليش الارقام تغريك بمعنى صح. الحمد لله الاهلي معاه تيم كويس جدا، يعني التيم اللي معاه كويس جدا، والاهلي مش يعني مش قليل، لا عادي جدا نقدر ان احنا نكسب ان شاء الله باذن الله، مفيش حاجه بعيده. بس كل العرضيات عليهم خطيرة، كل العرضيات هم مش واخدينها، يعني العرضيات كلها للخصم مش لبرميز. بص على عرضية زي دي يعني هم مش عارفين، يعني هم ما بيستغلوش الفرص بشكل كويس خالص. بس الكرة مثلا هجمة مرتدة عليهم، الكرة دي يعني لو ظبطها المهاجم جون. بص هنا اللاعب عدى، بص 3 على الخط وواحد، وهم بيلعبوا 4-2 في حالة الدفاع، 4-3-2-1 في حالة الهجوم. المدير الفني بتاع بالميراس بالمناسبة كان مرشح إنه يكون مدير فني للمنتخب البرازيل. طبعا زي ما انتم عارفين أنشيلوتي هو اللي مسك مدير فني منتخب البرازيل. ده الجون اللي هم جابوه. بص استافيو حطها حلو قوي، يعني اللي هو بيلعب بشماله، ركنها ركنة حلوة جدا لاعب، ده جامد. فبص ركنته للكورة، الركنة بتاعته فهو لاعب حلو جدا، يعني اللاعب الوحيد اللي انا قلقان منه بصراحة يعني. سيبك مع الاحصائيات يا عزيزي المشاهد، وما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة. ان شاء الله استنوني في حلقات جاية تاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.